صافي من بعد ما سالينا من السبوع جيت عاوتاني للجريده ديالي اختي، شاركت معكم. جيت عندي انا هاد الصباح، حطيت لهم هنا تيديروا كاسكروت في الصباح هذا. ها هما حسناء وسناء وهداية وليداتنا. ايوا نتوما الجو نقي تبارك الله، واحد الجو غزال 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 ما شاء الله. راه الصوت مشى، انا غير قوة الهضرة، غير كنهضر دابا وتنضحك وهذا كيمشي ليا الصوت. انا غادي نقربكم شوية لداكشي اللي تناكلو، ما غاديش يمكن ليا نبان حيت ما دايراش الفولار ديالي. ايوا بالصحة الحنانيه لاله، اليوم عاد كحال تبارك الله زوين. اي والله الا صدق ليك الحنة ما شاء الله غزال، بالصحة والراحة. ريتاج اش درتي؟ وجهها احمر. توش كاع العكر. ايوا صافي حطينا هنايا شوية مسمنات، ماشي مسمن هذا الملوي، وشوية الكاطو، شوية زعما الحلوة، الشكلاط، الفرماج. المهم قبلي علينا سنة، قبلي علينا هادشي اللي الموجود، داكشي اللي كان وصافي، بالصحة والراحة. ايوا صافي خليكم معنا ناكلوا ان شاء الله ونكملوا معكم عاوتاني الفيديو في شي حاجة اخرى ان شاء الله. عرفتي واحد الجو كيبان من مورا هاد البراد، ولكن انا كنبان في البراد. دوري الصينية، ولكن شي فرماج. دابا هاد البراد انا لا صغير شوي، هاد البراد خصني نغطيه حيت انا تنبان فيه. واحد الجو رائع زوين. لا لا راك عطيها بيدي. لا ما فوسنم ولا الميكا، عطيها بيديك، يديك احسن. ما بغينا. فاطمة الزهراء سميت هذا، سميت هذا، سميتو سميت هذاك اللي كتاكلي، سميتو هذا اللي كتاكلي سميتو واري، سميتو سميتو واري. اش كتقولوا نتوما لهذا؟ حنا بالامازيغيه تنقولوا ليه واري. ايوا حتى تقولوا لي اش كتقولوا ليه نتوما، خليوها لي اختي في التعاليق. ها نتوما زوين ما شاء الله. جابوا عمر البارح، لقاه عند محمد ولد، لقاه عند محمد ولد لوستي كيبيعو مسكين في الرصاني، لقاه جالس وشرا من عنده جوج ميكات. ايوا قال لك انا نعاونو، زعما راه عندنا غير قال لك نعاونو صافي، وخدا من عنده جوج ميكات. قال لك انا نشجعو باش يدير حتى هو شي حاجة، كيحاول يدير شي حاجة مسكين باش يعاون راسو. مالك كضحكي انت سنينات. يلا كولي واهي، كولي واهي. واهي. عندنا حنا الهنود هنايا. شو تزمي؟ نعم صافي. مورا فاش مشيت انا والبنات، جيت انا سير هاي تنضرب هذيك سير، جيت انا مباشرة للدجاجات باش نهز البيض ان شاء الله يا سيدي ربي، وكلتهم خلاص وقلت نهز البيض. ها نتوما لقيت هادو غادي ندير لهم قسمه، حيتاش هادو دابا مشاركين فيهم انا والوالدة، غنقسمهم، غنعطي النص لصحاب الدار وغنهز النص. راه مكرفسين، ولكن راه درتهم في هذا. ها نتوما درتهم في هذا السطل هذا فاش كنجمع دوك البقايات الخضرة، يداني حشله من الخضرت. وهذا علاش قبلوا على اختكم وصافي. غادي نوصلها نضرب لهم شي غسله ونديرهم في الثلاجة، ولكن واخا هادو كنغسلهم نديرهم في الثلاجة ما كيجلسوش، فهمتوا؟ هادو ما تيجلسوش، كناكلوهم دغيا. ها هما تياكلوا. بالنسبة للبنات اللي قالوا لي واحد ال commentaire، واحد السيدة قالت لي اعطيهم الخبز، واش راه حيت انا شنو تندير ليه الخبز دابا؟ راه كاين الخبز وسط من هاد الكراطه ديال الخضرة، هذا سميتو البقية ديال الخضرة، واخ كاين فيه الخبز وسط منه. هانتي كاين الخبز راه مرغن بالماء. واش يعني الخبز اللي قلتي لي نعطيهم الخبز اليابس، واش ندقو ونبقى نخويه ليهم ولا يترغن بالماء كما تندير ليه انا؟ المهم انا راه تنرغنو في الماء عاد كنعطيه ليهم. المهم حتى ترد عليا في ال commentaire الا كان غادي غير ندقو ونبقى نزلعو ليهم هكا بحال التبن، واخا ولا كيترغن راه داكشي اللي تندير نيت، راه تنرغنو ليهم. ايوا هما تياكلوا اختي. ايوا دابا راك المعقول. رجعت باش نحيد خيزو باش ندير الغداء ان شاء الله. يا الله واحد الجو في هاد الجريدة، واحد الجو والله الا واحد الجو رائع رائع غزال. ايه نزيد مزيك كانت ضيع غديت. كنبقى نقلب هكا حتى كنشوف اللي خارجه هكا من الارض، هي اللي كتكون شي شوية كبيرة بحال هادي. دابا راه مسلكه شوية صافي خلاص، مشات الوقيته خيزو ما بقاتش، مشات الوقت ديال خيزو بدات كدوز، حيت حنا ما درناه حتى فات ليه الوقت عاد زرعنا. صافي حيدت اللي قسم الله. ها نتوما فيه الصغار والكبار والمتوسطين وكل شيء. غنغسلو دابا الفول، راه بداو يباون كيكونوا بدا يباون التيلين. المهم ان شاء الله الا سخروني وخرج فيهم الفول مزيان راه غندوقكم كاع اللي حدايا، غنعطيكم شوية شوية. ايوا الا ما صدقوش راه ما شفتوني ما شفتكم. بسم الله. ما كاينش اختي اللي يشد لي الكاميرا. والزربه الزربه الزربه نسربي دابا توصل الوقيته ديال المدرسة د محمد. اما خديجة راها مريضه شاده الفراش ما قراتش كاع. ندخل نشوف كيف بقات، نشوف شنو بغات تاكل. هانتوما غنغسلو في هاد الماء مزيان مزيان، عاد نحيد ليه هذا كنعطيه عاوتاني للدجاج. حتى حاجة ما كتضيع، ما كاينش الضياع. ربي قال لنا كلوا واشربوا ولا تسرفوا. السرف اختي ديال الاسراف هو السرف النيت. الا كتشيط لك الحاجة وترميها ولا الضياع، يعني بنادم ما يضيعش، ياكل على قدو، ياكل على قدو ويمشي على داكشي اللي قد عليه، والكمال على ربي سبحانه وتعالى. صباح الخير، صباح النور الإخوان، صباح النور، صباح الرزق والتيسير. شوفوا الصباح باقي الشمس ما نقرات، باقي الشمس ما خرجتش، باقي واحد الجو. ما نعسش البنات، ما نعسش. دعيو مع هدايتي تبرا، واخا حتى خديجة مريضه، كاع بناتي بجوج مرضين، وقيلا نقدر نقول لكم حتى يعني وليداتي كاملين، حتى محمد امين وهيثم كلشي مريض. واحد الطيارة في السما سهرت الليل كامل ما شفت النعاس الليل كامل. دابا ندخل نشارك معكم الادوية اللي خرجوا لخديجه. هداية كنعطيها ال sirop ديال الكحه كترد، كتبغيش تشربوا ليا، ما عرفتش من ندير لها، والله ما عرفتش من ندير لها. المهم لا عارفه شي حاجة على حسب الرواح والسخانه، سخانه نيت فيها الرواح والسخانه، لا عارفه شي حاجة تكتبها لي في التعاليق، شي حاجة باش كتنقص، باش يعني تنقص شوية غير شوية. هادشي يعني هادشي طبيعي، شي حاجة الماكلة، شي حاجة طبيعية، حيت المشكل اللي عطيتها لها كتردها، اللي عطيتها لها كتردها. القويلبات تسالاولي البارح نيت بالليل، دابا مسكينه طالعه لها الحرارة بزاف بزاف بزاف. وقولوا لي واش مزيان ندوش لها. غنحط هاد الفيديو اليوم وغنتسنى التعاليق ديالكم اليوم الا ما ديتهاش للطبيب. خديجة ديتها البارح للطبيب، هدايتي مسكينه مكرفسه مكرفسه بزاف. انا غندخل نوريكم الدوايات اللي خرجوا لخديجه. اما هدايا كنعطيها غير ال sirop ديال السخانه والقويلبات، القويلبات تسالاولي بالليل. دابا ما بغات تشرب لا sirop ولا حتى حاجة، مسكينه مكرفسه حالتها. صافي انا غنديكم للكوزينه نردكم للدار. راني حطيت هنايا خديجة تفطر. هادو هما الدويات اللي خرجوا لها هاد ال sirop هذا على حسب الكحه، ما عرفتش واش مزيان هاد الشيء ولا. المهم دابا راه كتشربو خلاص. عطيت واحد شوية لهدايتي من هذا غير قطيره وردات يعني في البلاصة، مع راه حلو زوين ماشي خايب. هذا شريته انا بوحدي، ديتو الهداية وكنعطيها. هانتوما فين هي ديك البلاصة فين كيكون زعما اللي غادي. هانتوما واخا راه فيه هنايا من 1 إلى 2 سنوات، يعني من عام الى عامين. انا كنعطيها عاوتاني اقل من داكشي قطرة، حيت هذا مزيان زعما. كيكون عندي دائما، هذا كيكون عندي في الثلاجة ديما عندي. هذا شريته لها ولكن ما بغاتش تشرب. كاين واقيلا اللي خف عليه، كاين زعما ديال الصغار نيت. ولكن زعما انا علاش خديت هذا؟ كيجمعهم ليا كاملين، كاع اللي مرض كيشرب منه. ولكن هاد المرضى هادي ديال هاد المرة واخا ديري اللي درتي والو. وهذا ديال الردة، ناري امي كنت غنهرسها. هذا ديال التقيه ديال الردان زعما اللي تيرد، ها هو كتب ليه هنايا بعد ودوليبران خلاص ما تيدير لهم حتى حاجة، بحال الا تيشربوا الماء، ما دار لهم والو والو. عطا خرج لها الكينه هادي قبل الاكل، كتاكل وحده او جوج مرات في النهار. وهادي كتاكل غتشربها مده 4 ايام ومرة واحدة في النهار. المهم راه ال pharmacien انا جبتو والو. وهادي vitamine C واقيلا، المهم خرجها لها vitamine C، vitamine C وبعد الاكل. وقال لي فيها حتى دوليبران، يعني مجموع فيها. هذه ماشي بحال ديك سيبرادون، هذه لا، هذه مجموع فيها كلشي، فيها حتى دوليبران. ايوا المهم الخوت الله يجيب الشفاء للجميع. المشكل انا غير مع هداية، اما خديجة راه كتشرب الدواء، كتاكل، كتعرف شنو ضرها. هداية مسكينه راه ما كتعرف والو. صافي الخوت كان هذا هو ال vlog ديالنا. سمحوا لي ما كملتش لكم فيديو، حيت فاش مشيت راكم عارفين ملي تيمرضوا لكم الدراري تمشي تهزي الكاميرا تصوري وهذا ما كتكونش الوقت، ما يمكنش. انا غادا وشادها للطيح. صافي مشيت حتى جبت ليها الدواء كما قلت لكم، حتى دوزت لها زعما وشريت لها الدواء. مشكور بزاف بزاف خويا محمد اللي وقف معايا وخدا ليا الدواء لهدايتي، الله يعطيه الخير ويسهل عليه ما صعب يا سيدي ربي. والله الا بحال الا غدا مع خويا، الله يعطيه الخير ويسهل عليه. دائما ما كنوحلش الحمد لله، دائما كنلقى الناس اللي واقفين معايا، الناس اللي واقفين حدايا، الناس اللي كيعاونوني، الله يسهل عليه ويخلي ليه وليداتو يا ربي يا كريم. صافي رجع داني ورجعني. والله الا فاش كنت غادا كنت هازه الهم لا نمشي زعما وما يردناش، يمشي يحطنا تما وما يردناش، وبالليل شكون غيردنا؟ وقف معانا، بقيت انا مع الدواء، وقف معايا عند الطبيب، عند كلشي كلشي، الله يسهل عليه ويعطيه ما كيتمنى في خاطرو يا ربي يا كريم. المهم البنات دعيو مع بناتي، دعيو مع بناتي وليداتي. اصلا دابا راه كلشي بدا كيمرض، راه حتى هيثم بدا تيكحاب، محمد امين، ولكن اصعب واحد ضرور بزاف هو هدايتي، هي هدايتي زعما. دعيو معاهم بالشفاء وردوا البال لوليداتكم، الله يحفظ لكم وليداتكم. صافي انا غنجمع هادشي، ومهم الا لقيت فين نصور لكم شي فلوق اخر. هي هذيك ما قديتش، راه غنحبس حتى يبراو الدراري ان شاء الله.